ما غادي تنزلي جمع عرفنا غادي تجي طاق ديال la cuisse الحصير، و surtout من عند هذا السيد رقم 21 عنده العواصر منعاو. وجينا دابا لهنايا جهة الملاح، هاد البلاصة كلها القزادريه تقادة، ما كانش هكا، ولكن الملاح و les régions ديال الملاح كلهم تقادوا تعاودوا ولاو زوينين. جينا نتغداو هنايا، الماكلة عندهم زوينة mais كاين الثمن دايرين على حسب السياحة داكشي ما نعاودش، ولكن غادي زوين صافي. هاد البلايصات كلهم les régions ديال الملاح، البلايص اللي قراب للملاح تقادوا في الحقيقة تصاوبوا. الا بغيتي تقداي بغيتي اي حاجة كتلقايها على دخلتي للملاح. هادو على برا الملاح، mais داخل في الملاح ثاني كاين فيه تا هو ما يدار، لا بغيتي تقداي لا خصك شي حاجة اي حاجة خصك تلقايها تما. هنايا جينا باش ناخذوا شوية السطوات، اللوجات، الجسم، ماور، اي حاجة خصك تلقايها هنا. يلا وين ما تمشيو راه بغينا نمشيو. الساحة دابا ما عامراش. تنرجعوا. في الليل.